مرحبا بكم في فيديو جديد على قناة بويا لايف. اليوم غادي نشارك معكم آخر أخبار نادي الوداد الرياضي والتحركات ديالو في الميركاتو الصيفي. إذا كنتي مهتم بالكرة المغربية ولا بغيتي تعرف أكثر على الصفقات الجديدة، ما عليك غير تنضم لينا ب j'aime و abonner باش تبقى ديما متابع لكل جديد. نادي الوداد الرياضي كيوصل لمراحل حاسمة في هذا الميركاتو، كان قريب بزاف باش يعلن على صفقات جديدة اللي غادي تقوي صفوف الفريق في الموسم الجاي. الوداد خدام على صفقات مع لاعبين عندهم قيمة كبيرة في الساحة الكروية سواء وطنيا او دوليا. واحد من ابرز الاسماء اللي تتفاوض معاهم الوداد هو المهاجم البرازيلي جيوفاني سانتاتا اللي عنده امكانيات كبيرة وكيتعتبر من النجوم الصاعدة، ورغم الصعوبات المالية كاين امل كبير باش الوداد يسالي هذه الصفقة قريبا. ايضا كاين صانع الالعاب البرازيلي بيترين اللي الوداد قريب يضموه واللي غادي يكون اضافه كبيرة للفريق. الوداد الرياضي حسم رسميا صفقة مايلولا. بحال هاد الصفقات ممتازة جدا واضافه كبيرة للدوري المغربي بشكل عام. كيجيد اللاعب على الجناحين وكيلعب ايضا كمهاجم وهمي، كيلعب بالقدمين اليمنى واليسرى، ايجابي على المرمى. بحال هاد الصفقات بغينا نشوفوها في الدوري ديالنا. الوداد الرياضي ماشي بوحدو اللي كيتحرك، كاين فرق اخرى مغربية كتحاول تعزز الصفوف ديالها هي الاخرى، ولكن الوداد كيهدف انه يكون هو في الصدارة. اذا كنتي مهتم بكره القدم المغربية وكتسنى بفارغ الصبر اخبار الانتقالات، خليك معنا في بويا لايف وما تنساش تخلي تعليق وتشارك الفيديو مع اصحابك.